عايز اقول لك حاجه. ايه؟ عايز اقول لك حاجه مهمه. انا حبيت الحيوان ده، حبيته. اسكتي، لا يكون سامعنا ولا بص علينا ولا حاجه. هتخليني ارفع الفيديو بتاعك على اليوتيوب وهتبقي مشهوره يا بنت. وانا اللي ضيعت اخوات الغلابه اللي ذنبهم بقى في رقبتي. طب صورني وانا برقص. حته فيلم جامد قوي.